السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون الصحة؟ حبيت اشوفكم ذولي مالاتي الورد، زرعات، شوفوهم ذولي متسلق، لازم تهتمون بيهن، لازم تحطون لهم مي. شوفوا كلش حلوات بالبيت، يعطون منظر كلش حلو بالبيت. هاي هم عندنا هنا وحدة، هاي عندنا هنا تمثال لا أسمع لا أرى لا أتكلم، I cannot see, hear and talking، هاي معناه يعني. شي متسلقات لازم تهتمون بيهن، حطوا لهم مي، لازم تنظفوهن. You have to take care about them, give them water, clean them every time. هم عندنا خبز عراقي، اليوم ماما خبزت خبز بالتنور، شوفوا خبز عراقي يخبل. غدانا اليوم، يعني كل أسبوع تقريبا نخبز، يعني مرة مرات يبقى عندنا أسبوعين، هاي حسب ما يجي بالخالي حتى يبقى. هذا غدانا اليوم خبز عراقي. وهنا عندنا هاي فلافل هم قاعدين نقلي. غدانا اليوم كباب وفلافل. هيا شوفوا هذا الفلافل والكباب وغدانا اليوم. شنو غداكم؟ لا تنسون اشتركوا بالقناة بعدكم اذا ما مشتركين، حطوا لي لايكات، علقوا، حطوا لي كومنتات حلوة. بعد قناتي الجديدة ما تكبر الا بيكم، ساعدوني الله يرضى عليكم. وشكرا على كل اللي علقولي وحطوا لي لايكات، اشكركم شكرا. وهاي عندنا هنا العنبة ويا طماطة، وهنا عندنا الزلاطة مالتنا ويا غدا اليوم. هاي أنا هسه طلعت بالحديقة، شوفوا هاي النخلة مالتنا، شوفوها. لا تنسون don't forget my like, don't forget to add your friend, add your family to my channel and give me a nice comment. شوفوا هاي النخلة، شوفوا الجو اليوم كلش حلو. هاي نطلع بالحديقة، شوفوا الجو اليوم كلش حلو يمنا، يعني شمس وبيه حرارة بس حلو. اليوم أنا اليوم off، ما عندي شغل، بعد شوي العصر اخذ وياي، اخذ لتي اروح الحديقة نمشي. شلتي لتي شلتي بالحديقة طالعة. شوفوا شو اللي تحبون، شنو تسوون؟ أنا من عندي وقت أحب أمشي وأحب أتفرج أفلام، أنا أحب أفلام الرعب. When I have time, I like to walk and I like to watch scary movie. It's my favorite. I have to do it anytime I have time out. If I'm tired, I need walk like a scary movie. I like it. I really have fun. Letty, where are you going? Letty, she's sitting over there. I don't know if you can see her. She's Letty, what are you doing over there? شوفوا الجو ما شاء الله كلش حلو اليوم. حبيت اسوي لكم فيديو صغير، شوفكم هذا الجو الحلو والطبيعة. شوفوا ما شاء الله ساعتنا احنا دنيا الظهر. اشكر كل واحد يعلق بالقناة مالتي وكل من يحط التاجات، اشكركم شكرا جزيلا. ان شاء الله ربي يوفقكم ويسهل اموركم مثل ما قاعد تساعدوني. شوفوا الجو، بس حبيت اسلم عليكم. راح اروح اتغدى هسه، تقريبا ليش الساعة صارت؟ اي 1:05 الظهر. ماشي، شكرا، مع السلامة.